تفضل. هيلو، كوم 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 تلكم كوم. هيلو حضرة مأمور نفوس، I am ايزو، عرفتني؟ لا والله. طب انا صبحي، عرفتني؟ لا والله. ليه؟ وشعلة. حضرة مأمور نفوس، Mister sub governor of souls، انا ايزو وهودي جيراني جايين لعندك تنغير اسامينا. حضرتك ايزو، شو بدك تعملي اسمك؟ انا بدي سمي حالي لبنى. لبنى؟ Yes yes لبنى. وأشعلة علي شيء، وانا اسمي صبحي، بدي غيره واعمل اسمي لبن. وأشعلة. قول. معلش، وحضرتك؟ انا كان اسمي جديد وهلا بدي غيره. فيها شيء؟ وشو نقيت اسم جديد؟ اريسي. فيها شيء؟ لا ما فيها شيء. وحضرتك يا ست؟ أنا كان اسمي عايدة، غيرته وصار اسمي عم مهلك عم مهلك، أنا بحذر. روبة. مزبوط، روبة. برافو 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 برافو. ما شاء الله ما شاء الله، شو هالاسامي الحلوين، لبن، لبني، قريشي، روبة. أنا ما عندي مانع غير لكم أساميكم، بس في أعرف ليش أساميكم الجديدة من مشتقات الحليب؟ لأنه نحن حضرة مأمور نفوس، Mister sub governor of souls، بدنا ناخد استقلالنا. نزلنا ب 14 اذار 2005 لناخد الاستقلال. تري بعدهم شي مع السعودية وأمريكا، شي مع سوريا وإيران، فقررنا نعمل حركة استقلالية لناخد استقلالنا. وليش لبن ولبنة وقريشة وروبة؟ تنصير مثل ألبان كوسوفو. من كم يوم ألبان كوسوفو أخذوا استقلالهم، فقلت يا إيزو بركي إذا منصير ألبان مناخد استقلالنا كمان. Yes. إيزو ما تتعبي، نحن من نوع الألبان اللي بيروحوا دعس تحت إجرين البقر. I love the joke. Five, give me five. I know, yes.